الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يخرج من بين الصلب سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن يا بسم الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله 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 وما أدراك ما الطارق ما شاء الله النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ ما شاء الله ما شاء الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يخرج من بين الصلب سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن يا شيخ ما شاء الله اللهم بارك فيك يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله إنه على رجعه لقادر سبحان الله لا ما شاء الله ما شاء الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله سبحان الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت قرآن. ما شاء الله احسن يا شيخ. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. معلش يا شيخ الصبي اقرأ سورة الرحمن.